السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم باحسن الاحوال يا ربي. الله يشافي كل مريض يا ربي. اليوم جيت بغيت نشارك معكم كسكسو ديال الزرع، هانتوما خليكم معايا تتشوفوا. المهم عندي هنايا البقري الغلمي، نتوما غديروا اللي عندكم، يا دجاج يا عندي خيزو اللي شلفت ومطيشه تما وبصله. راه عندي هنا قرعه courgette وقرعه حمراء، الخضرة اللي كانت عندي مهم قضيت بيها. وعندي هنا سكنجبير، خرقوم، عرق، الابزار، هنايا قزبر يابس. المهم نقطع مطيشه دابا، نقطع داكشي ونرجع معاكم. الخضرة ديال البلاد جبتها من البلاد ملي كنت في العيد. اي والله يسهل على كل واحد يا ربي. كنت نشارك معكم هذا الغدا البسيط وصافي. راني فيت ملي دايرة كسكسو، ولكن هاد الطريقة بغيت نوريكم ديال القمح. المهم انا رديت داكشي يتقلى، درت الزيت مع كاين شوية اللحم فيه شوية الشحمه، ما كثرش الزيت. دابا خوتي نخليه يتقلى ان شاء الله. ندوزو منين غندير نرطب الكسكسو. هانتو كيفاش دايرة بلاتي، خليكم معايا على الضوء شي يبان. كاتبين على الباكيه كسكسو خماسي، خماسي كسكسو خماسي، الجيل الاخضر، الجيل الاخضر. هذا جيبو واحد خويا من الصحراء، عطاتني منه الوالدة ديالي، ولكن زوين هذا ديال القمح. هذا بالنسبة لهذا ما كيضر ما والو، فهمتي، ما كيضرش. بالنسبة للناس اللي فيهم السكر، بالنسبة واخا ما يكونش فيهم حتى السكر، اللي عندهم المعدة، اللي عندهم، زوين هذا. ما عرفتوش اخوتي واش كيتباع هنا ولا لا، ولكن كسكسو خماسي، كسكسو خماسي. انا نرطبو دابا ونخليه كيبغي يرطب بلاتي. الله يكون بين الضو. هانتو فزقتو، ها كتفزقوه وتخلوه، ها تخويو عليه الماء وتخلوه ولا طاب اللحم وطاب. غندير الحمص حتى هوايا، ها رجعوا بلا يشرب هو. انا فزقتو دغيا كيشرب هو، فهمتي. ها كبوا عليه الماء، يقدر يكون يتباع هنايا، يقدر. كسكسو، قول له كسكسو خماسي. المهم راه زوين هذا، فاش كلينا عند امي تما فاش كنا في العروبية جا زوين وعطاتني منه. هذا راه جات كيلو دابا، حيدها منو حيد شي حاجة. بعد ما دخل اللحم الطياب شوية غندير دابا الحمص، ها هو غنرمي الخضرة خيزو اللفت، وانا مع نرجع معاكم. ها انتم تبارك الله، شو هاد باقا ما فورتو ما والو، وكيبان لكم بحال فاير. علاش؟ ريحه الشرب داك الماء اللي درت ليه، شو تبارك الله راه كيزيد، فهمتي، راه كيزيد. راه ها هذا راه كيلو مازال محيدين منه واحد شوية، جهد حفنات بحال هكا تقريبا الرابع محيدين منه، تقريبا الرابع. ها هو تبارك الله شحال باقي كاع ما تفور ما والو. ها شرب داك الماء اللي درت ليه، كيجي زوين وبنين، كيجي واعر وصحي. هذا راه لقيتو كيفاش يتباع هنايا، راه يقدر يكون هذا جابو من الصحراء، ولكن ضروري ما يكون عند الهرايه الكبار يكون عندهم هذا. كما قلت لكم كسكسو خماسي. دابا غنردو يطيب بلا غلات لي الكوكوت وانا معاكم. هانتو خوتي راه بخار طاير منه، ها هو طالع منه يعني فار. دابا غندخلو الفور مزيان، هاد الفوره الاولى، ورد الماء كيطيب. هذا راه زوين، هانتو راه فهمتيني، ما باش نبين لك، كيقول لك كديري لها اشهار. العنوان ديالو، العنوان حي امل بوجدور، هذا من بوجدور. القمح قالك الطاري، القمح الصليب، الشعير محمص، فهمتي. ولكن راه زوين الماكلة ديالو زوين. دابا غنكب عليه الماء طايب، كتكونوا دايرين الماء طايب. كندير انا غير جوج فورات، فهمت؟ ها هو الماء طايب. صافي كندير الكسكسو ولا هذا كلشي جوج فورات. كتخلو الماء حتى كتطلق السبوله وكتكبوه فوق منه حتى كيخرج من التحت، كتخافوش عاوتاني راه تخرج من التحت. كتخليه واحد شوية وتجيو تلقاوه شرب، نتوما غتشوفوا كيعيش. حتى كسكسو كندير جوج فورات، راني لايحه جوج فورات. غير هذا بغيت نوريكم هذا كي كيجي. انا مع اللحم زعما قلتي لا شد ليا الطيب ندير ليه 3، ولكن طاب ليا اللحم، فهمتي؟ بغيتي ديروا ليه 3 عاديين ديروهم. المهم هذه ديال الماء طايب راه واعرة، باش يجيكم شي حد بحال هكا وتزربوا كتعاودوا الاولى عادية، ومني كتحطوها كتكون المقرش طالق، يعني البخار ديالو السبوله ديالو. كتكبوا الماء ما كتخافوش، كتكبوا حتى كيخرج من التحت. تخلو بلاتي شوية وكتجيو تلقاوه الكسكاس اللي كان فيه النص كتلقاوه عامر. دير هاد التجربة، راه دخلوا عندي لواحد الفيديو راه ليها شحال هادي في الاول ملي بديت القناة. المهم خليكم معايا. هانتوما بعد ما عاودتو تبارك الله. شي ملي كديروا ليه الماء طايب كيولي يجي بجه. هانت شتي يعني باقي ما هانتو كيتفرتك باقي. هادي راه بحال غنفورو غير هاد الفوره صافي نسقي، واخا بلاتي. نخليكم معايا تبارك الله. هو الكسكاس شوفوا حتى انا عمر، شفتوا ها هو حتى الفوق، ها هو دابا فار صافي. دابا الفوره الاخرى غنسكي، درت ليه جوج فورات. ها هي القصريه. المهم خليكم معايا ان شاء الله الشكل النهائي. هانتو خوتي راه نسيت انايا الشكل النهائي، ولكن راه بداو فيها، راه جاها ها جا ما شاء الله، راه جات زوين. هانتو هما دخلوا فيها تفكرت ولكن جات زوين. هانتو راه بقات غير القنه، والله العظيم ما قدينا كاع ناكل. هانتو قلت لكم كيما هي القنه بقات، هاي والله الا بقات بالحمى. ما الراجل عندي شوية عيان والله الا تلفنا ما قدينا كاع. ها انت جارتي ما شاء الله شوش هبطت لينا حتى هي، والله ما شهيتكم فيها. انت تبارك الله هبطت لينا طبسي ديال الرفيس قلت لها نديروه، ولكن غناكلو منه شوية ضروري، كتشهي تبارك الله ما شاء الله. ايوا المهم نتلاقاو في فيديو جديد اخوتي. اسمحوا لي توحمت، تسمح ليا وتجي عندي مرحبا بها، ندير لها اللي بغات، يا كسكسو يا الرفيسه.